السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شهوة عالم سمسم. اليوم جيت نقدم سكسو على طريقتي، كيجي رائع وبنين. كنتمنى تفرجوا الفيديو كامل. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. ومقادير ديال الكسكسو ديالنا اليوم. عندي هنايا الخضره، عندي هنايا عندي هنايا القرعه الحمراء نقيتها من قبل وغسلتها، وعندي هنايا الكرومليشو غسلته حتى هو من قبل، رقدته واحد 5 دقائق باش اذا كان فيه شي حاجه كيهبط. وعندي هنايا القرعه الخضراء قطعتها، وعندي هنايا الجعده خيزو او الزروديه عندي حتى هي نقيتها من قبل، وعندي هنايا اللحم واحد كيلو هيدا كامل شد اللحم. المهم شحال ما كان عندكم على حسب افراد الاسره اللي عندكم. عندي هنايا الزبيب رقدته من قبل غادي نعسلو، وعندي هنايا الحمص رقدته حتى هو من قبل. عندي هنا الحمص، عندي هنا كاس ديال الزيت بلديه مخلطه مع زيت المائده، عندي هنا فلفل اسود، عندي هنايا الملح وجوج ديال الضمات ديال الكنور، واحد ضمه ديال البكري، واحد ضمه ديال السمن. عندي هنايا الملون الاصفر الزعفران، وعندي هنايا الخرقوم بلدي، وعندي هنا القرفه وسكينجبير، وعندي هنايا راس الحانوت، عندي هنا راس الحانوت، وعندي هنا الحزمه ديال المعكنوس، وعندي هنا واحد البصله كبيره قطعتها على هذا الشكل هذا غادي نضيفو مع اللحم، وعندي هنا بصله ديال الزبيب اللي غادي نرقدها اللي غادي نعسلها مع الزبيب. عندي هنا 1 كيلو، وعندي كسكسو كنستعمل هاد الكسكسو هذا ديال الباكيه كيجي لذيذ وكيجي مزيون على بركه الله. دابا غادي نخوي الكسكسو ديالي، غادي نفتح الكسكسو باش نغسلو. هاد الطريقه هذه كتجي مزيانه، انا كنغسلو ماشي كنرش عليه صافي. غادي نغسلو، غادي نفزكو مزيان ماشي غير غادي نرشو صافي. الطريقه هذه الوالده الله يرحمها مسكينه، الطريقه ديالها كتعجبني ما بغيتش نبدلها. غادي نقطرو، كنغسلو مزيان ها كيف كيجي لذيذ. ثقوا بيا غادي نغسلو، غادي نقطرو. بعد ما غسلته غادي نضيف له قليل من الملح، نخليه شويه حتى نضيف له غير شويه د الملح، غنضيف له غير شويه د الملح، وغادي نخليه واحد شويش حتى يشرب. بعد ملي كنعمل الخضره طيب غادي نخليه واحد شويش ودكاك. غادي نضيف دابا اللحم، غادي نضيف البصله، عندي هنا واحد البصله كبيره، غادي نضيف الزيت كاس الزيت، غادي نضيف قليل من الملون الاصفر غير قليل، غادي نضيف الخرقوم، غادي نضيف سكينجبير، غادي نضيف الملح على حسب الذوق. الملح كيعمل المسوس كيعمل على حساب. انا غنضيف القرفه، غنضيف راس الحانوت غير على حساب معلقه صغيره، غادي نضيف فلفل اسود اللي بزاف واحد الرشه،
وغادي نضيفو يتشحر لي واحد شويش فوق البوطه. دابا غادي نمرق الطنجره، غادي نخليها تطيب. غادي نعمل الحجمه ديال المعكنوس ونزيد نمرقها. غادي نمرقها، غادي نشد عليها واحد شويش وغادي نرجع نعمل الخضره. غادي نضيف الحمص عيطيب مع اللحم، من بعد نعد الخضره حتى يطيب شويش. دابا غادي بعد ما شرب ديك غسلته وعملت ويقطر. دابا غادي نملوه هكذا شويش وغادي نضيف له واحد اضافه ديال الزيت بطريقه ديال خاصه. كيجي سكسو مزيان ونجربوه، ما غتندموش، كيجي لذيذ بزاف. كل واحد بالطريقه ديالو. انا غادي نعمل هاد الطريقه هذه كتعجبني، كانت كديرها الوالده الله يرحمها مسكينه في الجمعه، تدخل عليها بالرحمه. كنبقى نحكو هيدا بيدي، كنحكو مزيان باش كيجي راه واخا كنغسلوش كيف كيجي، ماشي كيتعجن ولا غادي نضيف واحد الاضافه، غادي نضيف الزيت، شويه الملون، الزعفران، او كتذوبوا الزعفران حر شعره ولا متوفر، كتذوبوا في الزيت، كتذوبوا شويش مع الزيت وكتحكوا وكتضيفوا وكتخليوها هكذا بحال اللي كيعملوا الكل، تخليوه سكسو. هيداك انا كيعجبني هيدا، وانتم كل واحد بالطريقه ديالو. انا هاد الطريقه هذه كتعجبني، ما بغيتش نبدل نغيرها حتىش كانت كتعمل الوالده مسكينه. غادي نضيف هكذاك الزيت، غادي نضيف له الزيت مع ديك الزعفران اللي عملتلو. ما كيعطيش، كيعطي واحد اللون ولكن ماشي شي لون يعني اللي غادي تخافوا منه. كيجي مزيان، شوف كيف كيجي ما كيتعجنش، كيجي ما كيتغسل وهذا كيبقى مزيان. انا غادي عملت البورمه، عملت فيها الماء، عملتها فوق البوطه حتى تغلى، وغادي نضيف سكسو نخليها تتغلى. دابا غادي نضيف، غادي نعمل بصله مع نخليها نخليها واحد شويش هكا على جنب، وغادي نمشي نعدل البصله تعسل. بعد ما ضفت له الزبيب غادي نضيف له القرفه، غادي نخليه يتعسل على خاطره. بعد ما طلع فيه التفويض غادي نضيف ما غادي نضيفوش كامل، غادي نضيف غير بطبسيله حتى يتفور معايا. غادي نضيف غير بالتبسيله، نزيد التبسيله نعمل نص بالنص، ما غاديش نعمل كامل، غادي نخليه يتفور. بعد ما كملت على ديك كسكسو ضفت المره الثانيه، خليته يفور. دابا غادي نسقيه. دابا غادي نسقيه بالماء، وغادي نعملو نفس الطريقه ديال الطريقه الاولى. غادي نضيف بشويش يطفور، ما يطفورش مره واحده. غادي كنعمل واحد النص والنص من بعد، كنعمل بشويش.
نتوما كل واحد الطريقه ديالو. انا هاد الطريقه كتعجبني وكان تعجبني. نتوما بغيتو تعملوه مره واحده كتعملوه مره واحده، كل واحد الطريقه ديالو. انا هاد الطريقه هذه غنستمر فيها، وانتوما كيفاش بغيتو تعدلوها بطريقه واحده. انا غادي نضيف بحال اللي درت في الاول، غادي نضيف طبسيل ونص، والنص اخر غادي نضيفو من بعد. غنستمر هذه حتى نسالي. هتكتب بعد ما طاب حيدتو تحذف لي المقطع ديال ملي كنت كنعمل الخضره وملي كنت كنسقي. كيجي لذيذ، عملتلو 3 ديال التصفيرات، كيجي لذيذ مزيون. كنتمنى تكونوا تفرجتوا الفيديو كامل وبالصحه والراحه. كيجي لذيذ.